يعبر أبناء قبائل الحيمة عن استنكارهم وإدانتهم لتلك الجريمة النكراء التي استهدفت قوات الجيش بكمين غادر أدى إلى استشهاد العميد عبد الله زايد والعميد المشلي وإصابة عدد من أبطال الجيش، معتبرين أن تلك الجريمة تعد استهدافا مباشرا للدولة ومؤسساتها واستهداف الأمن والسكينة العامة. 2. يدعو أبناء الحيمة القيادة الشرعية والجهات المسؤولة بالقيام بواجباتهم في سرعة ملاحقة الجناه المتورطين في هذه الجريمة والقبض عليهم وإحالتهم إلى القضاء لينالوا الجزاء العادل، ومحاسبة جميع المتسببين والمشتركين ومن لهم ارتباط في هذه الجريمة أيا كانوا، واتخاذ الإجراءات القانونية في استكمال التحقيقات.